شو هاد؟ عم تبعت رسالة قدام كل الناس وبدون أي خجل؟ ما أنا استنيتك كتير وأنت ما اتصلت فيني. شو؟ اللي لشوف شو اللي صار؟ خبرتك من قبل إنه ما بقى رح تاخد مني معلومات أبداً. أنا مطرود وسرحوا القسم كله. مو هي التغييرات اللي حكيت عنها؟ لا أبداً، بس بصراحة تفاجأت. وبكل الأحوال هذا ما رح يأثر على اتفاقنا. بيأثر وكتير. ما رح أرجع على الخارجية وما بقى في مني فايدة أبداً. روح وخبر مديرك بهالشي. شو هالحكي يا ليونيد؟ أساساً هلأ رح يبلش كل شي. يوم الاثنين حترجع تبلش شغل مثل العادة بالخارجية. ما بدك يروح عليك راتب التقاعد. بالاتحاد السوفيتي ما بيحبوا يلي بيغيروا شغلهم. وبدك نصيحتي لا تخلينا ندور عليك، لأنه هذا الشيء كتير بيضايقنا والنتيجة وحدة. انتو شو بدكم مني بالضبط؟ بصراحة ليونيد ناطرك مستقبل حلو كتير، بس لسه ما بتعرف هذا الشيء. طيب نحن ما بنقدر نرجع الطيارة؟ هلا إذا قدرنا نبعت تيلكس على سفارتنا ببرلين، احتمال يلحق السفير يبعت خبر على المطار، غير هيك ما بعرف. هذا إذا ما كان السفير متفق مع المتآمرين. ايه ممكن، بس بكل الأحوال هذا ما حل. حتى لو رجعت الطيارة فما لازم اللي هون يعرفوا أي شيء. بدنا معلومات تكون كذب. خرشوف قديش بده ليوصل على برلين؟ 3 ساعات ونص. طيب إذا أنا لقيت وسيلة لأوصل للطيارة، يا ترى أنت بتتحمل مسؤولية هالقصة؟ فيكي؟ اسمعني منيح، إذا صح اللي عم تقوله فبروح على برلين. على القليل أعطيني فرصة أروح لهنيك وأنا مقتنعة أني عملت كل شي بقدر عليه. مستوعبة خطورة هذا الشيء؟ ايه طبعا مستوعبة. لا ما بيصير، لازم نعرف على الأكيد ويكون في ضمانات. شو طار ولا لسه؟ المطار أكد لي إنه هو طار. إذا بيعرف بالموضوع فوراً بيعمل لفة فوق موسكو، بينزل بمطار تاني وبيجي ورانا لهون. شو عم تحكي؟ لا تكون متشائم. اهدوا اهدوا اهدوا، كولا معه حق. نيكيتا احتمال انه ينزل بكييف، هنيك الكل معه. لازم نراقب طيارته. سيرجي تقدر؟ رح أتصل بجماعتي. ماشي. طيب يا رفاق، نحن صار لازم نعمل حساب لكل شيء. رفيق فالنتين، يا ترى نحن شو حنعمل إذا الطيارة غيرت مسارها؟ أنا بقترح بهي الحالة نحاول ندمرها فوراً. هلا تدميرها رح يحل كل شيء نوعا ما. قالوا إيه؟ أعطيني كاشف نكاف بسرعة. برأيي هيك مو مزبوط يا رفاق، بالنهاية ما حدا فينا حابب انه تتلطخ ايديه بالدم، ومن شان هيك المفروض هذا القرار يتاخذ بشكل جماعي. ومن شان نحل هذا الموضوع خلينا نصوت فوراً. يلي موافق يرفع ايده. اللي ضد؟ طيب يا رفاق، هيك ما بيمشي الحال بنوب. رح نعيد التصويت مرة تانية. وهلأ مين فيكم موافق على تدمير هي الطيارة إذا غيرت المسار المتفق عليه؟ رفيق فالنتين، انت ما بدك تصوت؟ بمتنع عن التصويت. رفيق فالنتين، بالوضع الحالي لازم الكل يشارك بهذا التصويت وما حدا فيه يمتنع.
وهيك بالإجماع. ليك هي هون. شو بدنا نساوي؟ مارشانوفا تعالي لعندي فورا. حبيت هالتصرف. بدي اياكي تسمعيني كلافا. ليكي انا ولا مره غلطت او قلت شيء مو منيح، بس انا اجيت لهون لاطلب تسامحيني. بدي اياك انت تسمعني شوي. انا مو مثل ما انك مفكرني. انا ماني حدا منيح. شو؟ بصراحة هي الحقيقة البشعة اللي انت ما بتعرفها عني. انا اجيت على موسكو مشان كون بهذا الفريق وصرت فيه، والمدرب استغل هالشي، ومشان هيك هو بعد الدروس صار يهتم فيني، وأنا الغبية قبلت. عن شو عم تحكي؟ شو دخل المدرب؟ لا هو دخله. كنت مفكرة إنه هذا الشي حب، بس هلأ أنا فهمت كل شي. بس للأسف ما بقى أقدر أترك هذا الفريق أبداً، لأنه ستيفانوفيتش هددني إنه يشتكي للنقابة. لا تخافي، المدرب منلاقي له حل. شو عم تقولي كلافا؟ انت احسن وحده بالعالم وما بيهمني اذا كان في شي بينكم او لا. انا مسامحك، وانا التاني غلطت كمان. فينا ننتقل من موسكو ونبلش من جديد. كيف بدنا نقدر ننتقل إذا ستيفانوفيتش ما بيخليني هو بيكون مثل أبي؟ لك ما عم افهم عليكي، هو ابوكي ولا بحبك؟ أركادي، شو اللي عم بيصير؟ مرحبا رفيق، جايين ناخذ كلافا. ممكن تعطينا أغراضها؟ مارشانوفا، يلا 3 دورات ركض. لحظة، انت ما فيك تضل عم تعذبها هيك. عفوا، شو اللي سمعته؟ بفهم انه انت عم تهددني يا دبلوماسي؟ انا بطلت دبلوماسي. مكانك والا وإلا شو؟ قل لي شو الشغلة اللي مو منيحة وما لحقت تخبرني إياها؟ ايه انا قلعونا من الشغل. إيه هي شغلة فاضية. قالينا فولينا لو سمحتي. هو نعم، أنا لازم شوفك، الموضوع كتير ضروري. أنا بمركز شابلوفكا، رح أطلب لك إذن فوراً. خلينا نجهز حالنا. روتا، خير في شيء؟ بصراحة بدي مساعدتك كرمال اليوش. اي تفضلي. تتواصل مع طيارة خرشوف. هي فيها اعدام؟ روتا، انت شو عم تعملي؟
عم أطلب منك المساعدة لأنه اليوشا ما بقى فيه يساعدني بسببك. بعتذر، بهيك أمور ما فيني ساعدك. وأنا ما ضل عندي حل تاني أبداً مشان حافظ على ذكرى زوجي. أهلين بالرفيق سيرجي، بلاقيك هون. مثل ما انك شايف انا رايح اطلب ايد رفيقتي فالنتين ايفانوفيتش، من زمان عم ينصحني اتزوج. بتحب تروح معي؟ يعني بدك تضل ماشي وراي هيك؟ ايه معناتها استناني هون لاطلع. قولي لي شكلي حلو؟ تاخدي العقل. مرحبا. أهلين. جالينا. نعم. اسمعي، بنقدر نحكي شوي؟ دقيقتين وعلى الهوا، اللي ما له شغل يطلع برا الاستديو. جالينا انفصلنا عن بعض بطريقة ما حلوة. يعني نحن انفصلنا. جالينا لك انت تركتني بالشارع وما اهتميت بنوب لمشاعري. انفصلنا؟ قصدك تقول تركتني. بولينا ارجعي لمحلك، واللي ما له شغل يطلع برات الاستديو فورا. جالينا تصرفت بشكل سيء معك وانت حقك تكرهيني وكتير كمان بعرف، بس انا هلا بدي مساعدة وصدقيني الموضوع مهم كتير. بدك تنقذ العالم من جديد. فعليا ايه. اقري. رح يقلعوني فورا. جالينا انا هلا عم بترجاكي كرمال مصلحة بلد. لحسن تترجاني من شانك. فيكي تعتبريها كرمالي؟ ها؟ لا. بكل الأحوال شكراً. بولينا انت جنيتي؟ يعني معقول انت عم تحلي امورك الشخصية هون بالاستديو قبل البث بدقيقة؟ سيد بوريس، أنا آسفة كتير، لا تواخذني. صدقني هالشي ما رح يتكرر مرة تانية. فهمت عليك، شكرا. قالوا الطيارة إلا ساعة على المدرج ببرلين. ايه شو يعني؟ خرشوف لساته بالطيارة ولا لا؟ أنا ما فهمت عليهم شيء. بالحركة الجوية في مشكلة بالاتصالات، والطريقة الثانية بتاخد وقت. هذا الاختراع بخلينا نعرف الحقيقة. مساء الخير أعزائي المشاهدين، إليكم أهم أخبار اليوم. نيكيتا أصحك تغزلنا. يرحب سكان جمهورية ألمانيا الديمقراطية برئيس مجلس وزراء اتحاد الجمهورية الاشتراكية السوفيتية نيكيتا سيرجيفيتش خروشوف. وصل رئيس خروشوف إلى برلين حيث سيتم استقباله هذا المساء في ايه بكفي، قوموا على شغلكم. إضافة إلى ذلك يتضمن برنامج إقامة الرفيق خروشوف في عاصمة ألمانيا الاشتراكية خطاباً أمام أعضاء مجلس الشعب في جمهورية ألمانيا، وحتى زيارة حديقة حيوان برلين الشهيرة.
سرعان ما أخذ يتولى أعلى المناصب الحزبية. وبعد وفاة الرفيق جوزيف ستالين مثل خبر تعيين خروشوف ضمن 5 رجال لإدارة المكتب الجديد للحزب الشيوعي الخطوة الأولى في صعوده للسلطة في الاتحاد السوفيتي. شو متوقع انك تسمع؟ للحزب الشيوعي في سبتمبر شي رسالة عاجلة مثلا عن اللجنة المركزية، شي بيان بيقول مثلا: نبلغكم بحزن شديد وأسى أن طائرة رئيس مجلس الوزراء نيكيتا سيرجيفيتش خروشوف ومن كان على متنها ماتوا، أو شي من هالمحتوى هذا. مستحيل يصير هالشي، هن صغار كتير، ما بيسترجوا، ما بيقدروا يعملوا هالشي. انت غلطانة كتير على فكرة. هن اللي بيقدروا يعملوا هيك. نيكولا تشيرنيخ اليوم اتصلت بالمشفى، وضعه مستقر نوعا ما. ايه لهلأ مستقر، لأنه لسه ما بيعرف إنه ابنه مات بالحادث. شو؟ ميشا؟ بصراحة أنا طلبت تنفرك إذنه كرمال يوقف عند حده وما يضايقني، بس اللي عملوه معه كسروا طول العمر، وأنا ما كان بدي هيك. عملوها معه ما سألوا إذا في بنت أو ابن بالضرب، ما فرقت معهم القصة بنوب. وكان لهذه الفعاليات المثل الإيجابي على الوسط المسرحي الداخلي. ذلك انتشرت الموسيقى الشرقية الخاصة بالاتحاد السوفيتي في أرجاء عدة. أنا السبب بهالشي. أما على الصعيد السياسي والدولي فقد استطاع خروشوف توطيد العلاقات كولا كان عم ينتقم مع منك. الدول المجاورة والدول المتقاربة مع الفكر الشيوعي، ليجعل بذلك الاتحاد السوفيتي كان في بيننا علاقة. للمعسكر الغربي، ولخلق توازن قوى في العالم يحفظ السلم والأمن الدوليين. شو؟ ويجعل المواطنين في الاتحاد السوفيتي لا ولا شيء. يقدمه رئيس الوزراء لبلاده. ولا ننسى ذكر ما قدمه ويقدمه أعضاء القيادة باتخاذ أنا وياك مالنا نصيب بنوب التي تصب في مصلحة الشعب بالدرجة الأولى. هذا الشعب الذي يستحق كل تحية وتقدير، كونه جزءا لا يتجزأ من قيادة بكل الأحوال. عمالنا، فلاحون، مهنيون، وصغار الكسبة. شو رأيك إذا أنا وياكي بنرجع بنشتغل مع بعض؟ كيف وإمتى؟ لا تستعجلي، بكرة رح نعرف هذا الشيء. وهيك يا رفاق، بالنسبة للقرار بخصوص الطلبات اللي تلقتها اللجنة المركزية للحزب الشيوعي بشأن الغموض اللي بيحمل صفة مبدئية واللي ظهر فجأة، أما بالنسبة للقضايا المقرر مناقشتها ممكن يكون اختلاف وجهات النظر. هذا شيء اسمه غموض، ما عندنا اختلاف وجهات نظر. الفقرة التالية هلأ فيما يتعلق بضرورة النقاش بخصوص استقالة الرفيق خروشوف. الفقرة اللي بعدها، ونظراً لأهمية المناقشة، الأهمية القصوى للمناقشة. إيه طبعاً، وبالنظر للأهمية القصوى للمناقشة المقبلة، فمن المستحسن استدعاء أعضاء اللجنة المركزية للحزب وأعضاء لجنة المراجعة المركزية وتقديم تقريرها إلى الجلسة المكتملة حول نتائج المناقشة في هيئة رئاسة الحزب. التصويت رح يكون مفتوح على اعتماد القرار اللي موجود بهذا التقرير. مين معه؟
8. ومين ضد؟ 3. وبهيك نتيجة التصويت على هالقرار. خير شو عم بيصير يا رفاق؟ مين هدول؟ نحن رح نصوت ضد. أنا ضد. نيكيتا، هذا أنت؟ أنت صوت وما عليك. أنا بقترح إنه نأجل هاي المناقشة لوقت تاني. المحرضين راح يروحوا بتهمة الخيانة، وبالنسبة للباقي اللي رفعوا ايديهم وصوتوا أنا ما راح أنساهم. سيتم القبض على الرفاق. باريشيف تفضل. فابرينكوف تفضل لعنا. جوديكا تفضل. كاروفينا تفضل معنا. غريشا، بدك يصير حرب؟ حيصير مثل ما بدك. لا ابنه، بس كمان السلام تبعكم ما بيناسبني. نحن اليوم بدنا نودع شخصين غاليين علينا، رايحين برحلة طويلة بس مهمة كتير. بصحتكم. صح بوسة. صحتكم. شكرا. اليوم الكونغو وبكره باريس. بس اليوم الكونغو. صح ليون. آسفة كتير بس لازم امشي هلأ، ومرة تانية ألف مبروك حتى لو كانت متأخرة. شكراً كتير. روتا كارلوفنا، مو معقول ما بدك تقولي لهم الخبر المهم؟ ما حسيت الوقت مناسب. روتا كارلوفنا بلاومني اليوم استلمت قرار تعيينها بمنصب نائب وزير خارجية اتحاد الدول الاشتراكية السوفيتية، وتعيينها هاد بالقسم الأمريكي صح؟ تعينت بالقسم الأمريكي الثاني. تستاهلي. شكرا روتا كارلوفنا بصحتك. بصحتك. شكرا. صحتكم. طيب لحظة شوي، إذا روتا نائب وزير الخارجية وبريكوف باللجنة المركزية، طيب معناها مين رح يكون بالقسم؟ أنت جولوب. بصراحة أنا اقترحتك أنت، ما حدا غيرك بيقدر يستلم القسم. شكرا كثير. مبروك أركادي يوسيفوفيتش. بتمنى لك التوفيق. انت قد اركادي. شكرا تستاهل يا بطل. طبعا اركاشا انت ما بيخاف عليك. بصحتك. اركاش هالنخبة بصحتك. صحتك. كلافا. مرحبا يا رفاق. شو منبلش؟ بلش. تقتلها هي؟ ايه دقته طيبة كثير. ايه صدق. انت امتى رح تسافري؟ بعد راس السنة دغري. انبسطت كثير لأنك وأخيرا تصالحت أنت ومرتك. ايه طبعا، لأنه لو كان مطلق ما راح يخلوه يطلع من البلد أبدا. خليهم يجهزوا لي السيارة. وين هاي الكونغو؟ هي بأفريقيا الوسطى، وأنت رح يبعتوك على شي مكان؟ ما بظن، حطوني بوظيفة تانية. أندريوش قل لي شو رح تعمل بالسيارة؟ رح بيعها لواحد مصور بموسفين. روتا كارلوفنا؟ انتوا انتبهتوا على شيء؟ بيريكوف ما اجا وروتا راحت فورا. قصدك إنه خلص يا جماعة ما حلوة. أنا بصفتي مدير بدي أقترح نخب، يمكن مو مناسب بس نخب السلام ببرلين، لأنه الحروب أبشع شيء بهالكون. نخب السلام. شو دخل هاي بهاي؟ من فترة قتلوا صحفية هنيك، كانت حتصير حرب عالمية ثالثة. بتزعل حتى لو إننا ألمانيين.
ترقصي معي؟ موت عليك. منيح اللي ما صارت حرب. أكيد. بترقصي؟ تفضلي. أنطونينا، أنت ليه ما عم ترقصي؟ لأني ما بحبه. أندري، وأنت ليش ما عم ترقص؟ أركادي بعد من طريقي، بعد. فورا. رايا. كلافا. ليونيد. أركاش. أنا ما بعرف أرقص كتير منيح. وهي اجا بابا. ديروا بالكم يا اولاد. أهلي. شو حضرتك اليوم جاية قبل بوقت؟ ايه مزبوط، حبيت اتمشى انا وانيا شوي. بابا اشتري لي شطرنج لو سمحت. اوبا. كل القصة وما فيها انه هي وقت شافت الحصان عجبها. ممكن نجيبه على عيد ميلادك. يلا روحي البسي، يلا. شوفي، أنا من زمان كان بدي أقلك، إذا فرضاً يوماً ما مليتي من الشغل مع هذا العدد من الأولاد، بشرفني تكوني مربية خاصة لآنيا بنتي. بنبسط لما بيكونوا كتار. براحتك. بس ما تيأس، كل شي ممكن. ابقى تعال عنا أكتر، نحن عنا شاي كتير طيب. بتشرف أكيد. باي نيكيتا. باي. يلا باي. باي لينا. باي. يلا باي. مع السلامة. تعبتي شي؟ لا ما تعبت. أوه. بابا شوف، هاي العصاية شكلها غريب كتير. إيه فعلا صح. لا تدوس عليها بتكسرها. رح اخذها معي على البيت. طيب خدي يا بابا. ممكن نروح ناكل بوظة؟ أكيد لا.